بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفصح العرب لسانا وأوضحهم حجة وبيانا. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخنا الحبيب جمال عارف الندوي، وكذلك الشيخ المفتي عبد الحق الندوي، وأصدقائي والطلبة الأعزاء، عندما أتفكر فأظن أنه حديث الأمس. قد قال لي مديرنا الحبيب: نحن نسافر إن شاء الله في هذه السنة في عطلة ل6 أشهر لستة اختبار نصف السنوي إلى سندقي لدورة تدريبية. عندما قال لي المدير للذهاب إلى الدورة التدريبية فأنكرت في أول مرة إنكارا شديدا، وقلت له وكان في نفسي لا حاجة لي للذهاب، وماذا أفعل؟ إني قد درست في معهد الملة وكذلك في دار العلوم ندوة العلماء، وإنه ماذا يدرسنا؟ ولكن لما حضرت هنا وقضيت الأيام، والله حقا أقول إنه من أحلى أيام حياتي. وإن الشيخ إنه قد بذل قصارى جهودي كل ما يملك من رخيص وغال من المال والنفس والقوة لتعلم هذه الطريقة، وإنه تعلم، وأراه أنه مخلص وجدي في الانتقال إلى الناس. كأن الله عز وجل قال النبي صلى الله عليه وسلم: لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. لعلك باخع نفسك يا شيخ على آثارهم إن لم يحضروا بهذا المنهج أسفا. إنك جمعت هذه الأشياء، الفيديوهات وكذلك المواد، في طوال سنوات، وتريد أن تنقل كل ما تملك في أنفسنا في أيام. وأنت بارك الله في صحتك والعافية، وكذلك في شيخنا الحبيب. إني أنكرت، وإنه كان يعرف هذا السفر مفيد جدا، وإنه أجبرني إجبارا شديدا، وإنه ليس المدير فقط، إنه أب رحيم ومعلم حكيم. ولما حضرت هنا كنت أظن هناك أغزي 4 أيام، كيف يقضي هذه الأيام وقد مضت كلمح البصر، مرت كلمح البصر، صباح المغادر إن شاء الله. ولكن في نفسي كلما أجد الفرصة أنا أحضر في حضرة الشيخ إن شاء الله مرة ثانية. أنا أدرس الطلاب منذ 4 سنوات، وكنت أواجه المشكلة في التعبير أما في نفسي كيف أعبر، أني أستطيع أن أعبر في الأردية، وما تعلمت كثيرا، فقد ذهبت في المدرسة الرسمية فقط 3 سنوات وأعبر بطريق جيد، ولكن أعطاني الشيخ مفتاحا لإغلاق لتلك المشكلة، وهو السماع. هذا المنهج منهج فطري. طفل هو في البداية لا يذهب إلى أي مدرسة، وإنه يجعل يتكلم بلغته الأم. كيف؟ لأنه يسمع أبويه وكذلك أخواتي وجيراني تكلما بلغة الأم، فإنه يجهل يتكلم.
نحن نقرأ فقط، وقد قرأنا كتب النحو والصرف والأدب كثيرا من الكتب، ولكن لا نستطيع كيف نعبر عما في أنفسنا. والشيخ قد أعطانا مفتاحا لإفتاح هذه الإغلاق، وإن شاء الله منذ كنت قد أظن في نفسي هكذا أني قد تخرجت من المدرسة وصرت معلما، ولكن في نفسي اليوم صرت طالبا، وإن شاء الله أتعلم من طريق الشيخ منذ اليوم. أنا أعلم وأدرس الطلاب، ثانيا أولا أنا أدرس وأنا أتعلم، وإن شاء الله المشاكل والعراقيل التي أواجهها في التكلم إن شاء الله سيذهب عني بهذا الطريق إن شاء الله. يا شيخ بارك الله في حياتك وزادك الله علما وصحة وقوة، جزاك الله خيرا.